السماء رزقكم وما توعدون. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. كبري قاقي چقمت حساميه رزق إني وانو منچو رزق إني بقوتا أتالانو نيهو إميتو نتا أتالانوه مينت رزق إني مغانو سبحانه وتعالى يو ينول چقاقي سو إنتا مغانو ني سبحانه وتعالى ني رزقا نيه چني مينت أباقان سيكين أقول رؤيه تينين تينو يوبا إيها هيچت يوبا تينو يوبا إيها قباتت يوبا تينو يوبا إيها عافيات يوبا تينو يوبا إيها إلت يوبا تينو يوبا إيها من يوبا تينو يوبا إيها جزه أنوبا تينو يوبا إيها أولا لين لينك إيكانوري چهورنكو يوبا. وفي السماء رزقكم وما توعدون. تيناني بي كتني رزق يو إيهو ينون مغانو سبحانه وتعالى. تينو يوبا إيها دمستنيا إيهن كين هئو يوبا تينو يوبا إيها أكاونتانت وما بالرأى أبين كينا دونكيسو يوبا تينو يوبا إيها وچان إلى إيو إيين كينا دكا إنو دكشتي آوا تينو يوچيت هورو رچونك أنو. وفي السماء رزقكم ولو بيچوني وجعلنا من الماء كل شيء حي تينيني بي marichunka folu he yansi folu he anusi gatnomihu tinani bianu na maganu subhanahu wa ta'ala. Iya maoso iya nanno iya manno tenu be tatabuta ubutnan higisho tenu boche be wasanamu bikakata dunkeo miya dunkeo atila ani atnami wanjalini bedunkeo أتلا أني بين سامي أوكاني بمجن سبحانه وتعالى رحمة صفوه. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. من نفتنوتا من نموكروتا مجن سبحانه وتعالى أصنوي كو برنامج كتليتا ميا من نتوبتو تايو من نفنكلو تايو. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. وانجلوا ببتأيو وانجلوا بتصفافيو البالي وانجلوا أنو مغنو سبحانه وتعالى. ظهر الفساد في البر والبحر بحرانيون بحريك أبلين هي أنو إكوئي مناكت أتا إكوئي وانجلي سببان بلاء بتأيو بأنو مغنو سبحانه وتعالى فساد بما كسبت أيدي الناس. تاد ميا توبان تامبا ميا مغني أدواني كين فانك النامبا أي كات أمانو بايك أن كات أمان بايك أي آفيات هوغانو بايك أن غاقوي آفيات هوغامنو هوغام بايك أيوة. تينو يوبا إيشي ميتو ريشو يوبا إيا مان تينو يوبا إيشي أفين لإما ريشو هورنك أونها. هذا مغنوني سبحانه وتعالى وتإما وتأتي تومي بيشو شنكرتا بيچوي بدورم مو بقولو نشاطي كينا نابو يوسي وقتي هندلا يي قطر يد فلين كين لانه ساتي قرما كتمايت اغدايتي بلو كتمايت اغدايتي ميها بورسوي تينا هوغيو تينو يوبا ايچي هيچن يوبا بيچي مغني يدوان كين فانكن هندت انيت او دمقيسون هندت انيت او هيليكيسون هندت انيت او شازيسون ميها شانزام باي شانزومبر شازيم ماي كانيتا بايا بيچوني بيستسقاي سجدينو غا استاذتا بكيسن سن غونفوم تينو يوبا ايها ميو ايين كين چنق امامي كچنق امومبا بيزاتين لنا ميزاتي مغانو مرسيچ سمنا كبيلو يو ماتماتونغا تينا مغانو سبحانه وتعالى ابياني رحمتس كماني اسيچ وولو تينا احسنو يوي بوزاني الدوالي كين فانقلنو يو قرمي الدوالي كين دغودنو يو حقي شفو الدوالي كين دغودنو يو مدول حقوچو ازين دو اسمات مغنو توغنو يك هنا يو مسجد الدوالي كين اميتبا استسقاي صلاتي دغيباو
ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ጤኑ ባኖ ሳቲ ለሊሴ መሱነት ማሪቾ ሐቂ አደዋልቴን ተጉጄ በበየማው ሐቂ አደማርቴንከን ኡጪዬ በበየማው ሰላት ሰገደንከን ያ ረቢ ቴንከን ኡጪዬ ኡጪንከን ለሊሴ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ስለዚህ ጤኒሳው ጤንነታው መገኒ ሱብሃነሁ ወተዓላ ረህመቲታው ጎማን ከነን ሻዚሱን ገባኑን ሻንዞምባ ሂሊንቆምባ አንፊለዩ ነው ምልቹ ቃርሚ ዋሽኒ ቤቶሪ ነው ሚ ቢኒ ቢያት ነው ሚ አንቱም ተዝራኡነሁ አምናኑ ዛሪኡ ያነ መገኒ ሱብሃነሁ ወተዓላ ውጣሞሃ ሙቲሳንቹ አንኖቲን ዶናውት ነው ሙቲን ሲባ አይ ሙቲሰነው ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا لا فلتش أولتا في اللي كان فلانوغا أيوه آية مغانا سبحانه وتعالى مي سببان تيني سببان متسانجو إسو أفرأيتم الماء الذي تشربون هندي أجين أنت ويت أو هندي كل إبيانو مغانا سبحانه وتعالى أنتم أنزلتموه من المزن أمنان المنزلون أنوتين تو غمازيش ديري سنتر ويس نأوتي أنو نمغانو سبحانه وتعالى عندي ريشون باي ديريسان سلزي إباكاتشو مغاني أدواني كن فانكانو إباكاتشو أنغاني هيرني كن يا رب تيني بيلو هيچا يو إبا ينكن وروانتو مغانو سبحانه وتعالى رحمتي سي تصفى مرتقناني يسيكي بيتش رحمتي ساسامنا كان أسن والسلام عليكم ورحمة الله